الحاجه اللي ما وريتكمش وسمحوا لي بزاف سهيت بديت كنصاوب بلا ما نصور لكم، هو انني شديت داك لو غاناش اللي صوبنا دو شوكولا في الفيديو اللي سابق واللي غنلوح اللي راه انا كنلوح لكم في هاد الساعه دي. للاسف الكونيكسيون دي ثقيله. المهم غادي شديتو خرجتو، كي خرجتو درتو في واحد البول بحال هادي اون بول وصافي، وكنخلطو هكا بالميكسور باش كيولي بحال كريم، بحال ان كريم. كتلاحظوا كي كيولي بحال ان كريم. صافي هادشي اللي درت انا. صافي دابا سي بون. غنحيد الميكسور ديالي. دابا هاد لو كريم هذا غنقسمو الاجزاء باش غنلونو. غنقسمو شي حاجات. ناخذ هاد الثلاثه هادي. المهم شي حاجه نخلط فيها سيتو، ماشي بالضروره اي خمسه. بالنسبه لي كولور اللي محتاجه ليهم انا غنكون محتاجه الشوكليت كولور وشوكليت يعني شوكولا نوار، وغنحتاج الزرارق، وغادي نحتاج لو جون. الوغ غناخد واحد الكميه لا سباتول. هيا لا سباتول غناخد كميه نديرها هنا، وغناخد كميه اخرى عاوتاني نديرها في الزلافه الاخرى. انا عرفت ما كتبانش لكم الزلافه، انا غنوريكم لا كونتيتي. واخا هاد الكاناش دو شوكولا بلون والكريم فروماج هما اكثر حاجات كيجيو كيحمقوا، كيجيو لذاذ بزاف. نزيد شويه ونزيد شويه. الوغ ما عرفتش انا الكولور، خفت نغامر لان عندي كولور بودغ، خفت نغامر والكولور ما يعطينيش مزيان. باش غنسهل عليا القضيه ونضمن ان الكولور ديالي غيعطيني تو سامبلومون، غناخذ طبيسه صغيور ولا شي زلافه ولا شي حاجه، وغندير معاه نقطه د الحليب وغادي نخلط. من بعد ما قسمت الخليط ديالي على 3 ما كيبانش لكم، غنكحز هادشي باش يبان لكم. قسمت الخليط ديالي على 3 وشديت لي كولورون ديالي. دابا هنا حتى عندي هنا صغير، ها هما، ها واحد ها جوج والثالث خديت فيه غير شويه حيت غنحتاج غير شويه. هذا غندير فيه الزرق. خديت لي كولورون ديالي درتهم في طبيصلات، هذا الزرق وهذا لو جون. نحيد هادو دابا باش يبان لكم اش غندير. وغنشد هاد الكوردون، هاد العود ديال السنان الكوردون، وندير له نقطه وحده ديال الحليب، غير نقيطه ديال الحليب. كذلك هو الحال بالنسبه لو جون صفر، نقيطه د الحليب باش ما يجريش نعاود الخليط، وباش كنضمنوا انهم غيتخلطوا لنا بصح. نقيطه ونخلطوهم بالكوردون ديالنا بحال دابا هذا زرارق. لاحظتي هكا كنضمنوا اننا غنديروا اللون، حيت انا ما لقيتش هذوك لي كولور جيل اللي كيكونوا عباره عن جيل، ما لقيتهمش. سي بور سا نجيب هذه ندير فيها جاست شويه، حيت بغيت شويه ماشي بغيت زرق. ها هي باش تشوفوا معايا درت غير شويه، غنخلي هذا باش نشوف اللون فين يخرج لي. وكذلك الحال كنطيوحاتنا ضروري ديال الملونات ضروري نديروها الكولور الصفر. حنا مبغيناش ليموني، بغينا غير صفر. هنا كيعطي ليموني، ولكن ملي غادي نخلطو اون فوا غنخلطوه نشوف هادي غندير فيها غير شويه على حسب اللي غيعطيني صفر. وها حنا مخليين عاوتاني الكولور هنايا، كنخليو حتى كنشوفوا واش غينفعنا ولا لا. وغناخذوا شي حاجه مثلا حركنا، وسمحوا لي نسيت واحد القضيه، طبيعي الاخر غنخلط فيه الكوكو باودر. ها هو غناخذ الكوكو باودر ديالي. طلعت الدنيا وما نجبدش المعلقات. اي فوالا غناخذ الكوكو باودر. حنا كنبغي انا الكولور يكون غامق بزاف، وغنضيفوا له حتى هو بحال الوليدات الاخرين
كنعرفو كوكو باودر تيدوب، ولكن مع الحليب انا باش كنضمن بان الشوكولا بودغ ديالي غادي تذوب ليا. اوبس ماشي مشكل، هاك الكوكو باودر غيجمع لانه غبره كثيره غادي يجمع شي عجبه اللوب زايد على الاخرين. ونحركوه كومسا كومسا كومسا، نحركو مزيان، نحركو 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 هو. ونكب الخليط ديالي هنا بسي ندو واحد ما سباتول، ناخد لا سباتول نغسل بها كلشي ديال الكوكو باودر. هذا وغناخدو لكل كولور معلقه غنحركوه بها لكل كولور. هاد ما خصناش نجمعو نخلطو بهادي وهادي وهادي غيطلق شي في شي. حنا بغينا لي كولور ديالنا يكونوا مصفيين. لاحظوا اللون غزال واو، خصوصا انه لي كاب كيك مع اللوينات شي حاجه اكسترا اوردينير. تجي حمى ميكس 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 ميكس. ايه هو الكولور ديالي. بغيتو ديروه فتح من هكا ماشي مشكل، انا جاني شويش غامق ماشي مشكل. فوالا هذا الاول خلطناه، حريت الاول ساليناها. غناخدو الثاني، اختي فرشيطه معلقه اي حاجه ونحرك. هنا بغيت اللوجون فوالا عاش يجيني غامق، علاش درت بالكونتيتي اللي خاصه. درنا غير شويش ديال الصفيفر اللي هو كيكون ليموني، اللي طبعا فين مشى ها هو كنوري لكم تيكون بحال هكا بحال هكا. وملي كنديروه تيولي صفيفر ها هو. الوغ الا كثرنا منه غيعطينا الليموني بيان سور بحال الخرقوم. اي لو فوالا. دابا لو طون شوكولا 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 خلطها بلا سباتول هذه، لان باقي فيها شويه ديال الغبره غير باش نضمنها بانها all is good mix. خلطوه هكذا. حنا في هذا لو طون اللي حنا كنوجدو فيه كنتسناو الخلطات ديالنا باردون لي كاب كيك ديالنا بردوا لينا، حيت ميمكنش نديرو لا كريم عيون مسخن والا غيسيح. ما بغيناش يسيح. شوفوا غزاله لا تيكستور ديالو. فوالا ناكل هادي بنين بزاف. دابا غنقدم لكم شنو عندي هنا خليت العادي سو. دابا نقدم لكم هادشي الاخر اللي كتشوفوه هنا الروايين. شنو هما هادو؟ تو سامبلومون عندي لو غاناش اللي وجدتو بلي كولور. ممكن نغامر في لي كولور شحال ما بغيت، ممكن لو روج ممكن لو روج ممكن بزاف ديال لي كولور نغامر بهم. انا مهم درت غير هاد شويه، راه كاين بزاف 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 ديال لي ديكوراسيون، ولكن انا اكتفيت بهاد شويه. وإلا عجبوكم لي فيديو درتو ليا بزاف ديال لاجام كونوا اكيدين انني غندير لكم بزاف بزاف ديال الاشكال ساهلين وشي حاجه واعره، شي حاجه ملي غتوجدها وتحطها الناس واو، شي حاجه ما كيشوفوهاش ديما. الوغ نحيدو هادو من حدايا نخليهم هنا اكونتي باش نقدم لكم لي زانغريديون الاخرين اللي عندي. غنعاود لكم طبله حدايا ترونات. بالنسبه لي زوطخ انغريديون اللي غادي نحتاجو تو سامبلومون نحيدو الكولور. لي زانغريديون الاخرين غنحتاجو هنا دي بسكوي. شوفوا انا غندير لكم غنعطيكم كلشي وغنوريكم كل وحده بشكلها وانتم اختاروا اللي بغيتو ديروا الشكل كامل غتوجدوا دي زانغريديون كاملين. سينو ما عجبتكمش القضيه ممكن تكتفيو غير باللي عجبكم. غنحتاج هذا بسكوي هاغني صابلي اي بسكوي ما نديروش اشهار اكسيتيرا. المهم بزاف ديال البسكوي اللي قول لي كيعجبكم بسكوي اللي كيحمقكم غتفرتوه
اون كونديسيون ما يكونش فيه الشكلاط، ما يكونش فيه لا كريم، يكون غير بسكوي سامبل بحال هذا. درتو بهذا الشكل هذا. عندي هنا لي كوكي دو اللي كنحماق عليهم واللي وجدت لكم في الفيديو اللي سبق، قلت لكم غنستعملوهم في بزاف الحوايج، ومازال واحد الوصفه جايه خاصه بهم بزاف لذيذه كتحمق. عندي دي اوريو، ها هما لي زوريو، وعندي هنايا دي بتي سابلي هادو غير شاريه باردون دي كوكيز غير شارياهم غير بور ديكوراسيون. سينون بتوجدوهم في الدار ان شاء الله. غندير لكم الوصفه ديال لي كوكيز في الدار. عندي لي سيجار، ها هما دي سيجار بحال هكا عاديين اللي كنعرفهم كاملين. هنا عندي دي تروك كنزوق بهم، فراشات، هادو دي سابان. اوبس شتتها كامله دي سابان ضروري تبينا في الكوزينه ماشي مشكل. ها هم نردوهم باش ما يكون حتى شي حاجه غضي علينا. فوالا اوبس عملتهم. كوكو باودر حتى هي غنحتاجوها في الديكوراسيون. عندي هنا لي بيبيت دو شوكولا، ها هما البيبيت. اوبس كلشي كيتشتت. لي بيبيت دو شوكولا ها هما، انا غنردهم مع هادو ديالهم. شنو عندنا اخر؟ وي عندنا دي مالتيزرز. الصراحه انا كنت باغا دي مالتيزرز دوك اللي كيكونوا صغيورين، باردون ماشي لي مالتيزرز، لي ام ان امز. كنت باغا دوك لي ام ان امز او لي سمارتيز اللي كيكونوا صغيورين، ما لقيتهمش، لقيت غير الكبار. غنحاول نقضي بهم، واخا الصراحه كيبانوا لي ما قادينش لي، ولكن المهم غنحاول نقضي بهم حيت كبروا لي بزاف. غنحتاج غير الصغيورين ما لقيتهمش. غنحتاجو ايضا هادو كنقولوا لهم بونجات حنا، ودا هكا دي بونبون بحال هكا، قليبات هاد الشكل هذا. غنحتاجو لواحد حاجه زويونه مواكبه للموسم اللي حنا فيه. هاد الحليوات هكا دي بونبون دايرين، ممكن يكونوا مسيكات بونبون نتوما اللي بغيتو، كيبقى اختياركم. اي فوالا. عاوتاني غنحتاج هاد البغيون هذا، بغيون ديكوراسيون. انا قلت لكم هادشي كله غير ديكوراسيون، نتوما تختاروا اللي بغيتو منه. اي فينالمون غنحتاج هاد لي تروك هادو اللي صاوبتهم انا واللي كنت وعدتكم انني ندير لكم فيديو بيه، وللاسف درت الفيديو تمسح ليا، سمحوا لي بزاف. وغنحاول نوريكم هنا كيفاش. هادو دي موستاشيوس صوبتهم، تيريت لي موستاشيوس من الانترنت، وشديت هذاك الواحد لصقته في بابي، في ورق مقوى، حطيته عليه، من بعد لصقته قطعته، من بعد بديت كنرسم وكنصاوب. حيت هو ملي انا شديت هذاك اللي تيريتو، ملي كتلونيه انت كيجي غامق لو نوار مع هذا. غتشوفوا درتو في دي زوطخ تروك هذوك اللي تيريت من الانترنت، وغتشوفوا كيعطيوني هذا. عجبني بزاف، لونتو بلو روز، كنموت على لو روز، لونتو بلو روز سي مينيون. وهنا دي تروك اللي تيريتو من الانترنت، كاب كيك رجلي بيكر، كاين بزاف صوبت بزاف. هادي اللي فيها don't touch my cupcake so don't touch it. وعندي هادي ديال chocolate cupcake. انا صوبت غير بزاف باش نوريكم، خشيهم كاملين في ميكوكي دو كيفاش لي سميه. هادي عاوتاني انا ما استعفنيش لاحظ انني نتيرهم اون كولور، تيريتهم بيدو كحل، ولكن درت لهم ديكوراسيون بيديه. فوالا. اي عندي هادو اللي كنت باغا نوريكم، صاوبتهم انايا. هما ماشي مضيلات متقونين، ولكن غيجيو ملي غنقادو في لي كاب كيك كيجيو غزالين كيحمقوا. صوبتهم غير بهادو. فين مشاو ديال لي كاب كيك. المهم هادو اللي صوبت بهم لي كاب كيك هما اللي صوبت بهم نفس الحاجه، هما نيت قطعتهم. وهذا لا عجبكم، الا كنتو باغيين تشوفوا فريمون الفيديو كيفاش صوبتهم، كتبوا لي في كومونتير، واخا يجيني غير طلب واحد راه نصوب الفيديو على ودو ماشي مشكل. هكا صوبتهم دارات مسدودين، دارات محلولين، لو فوالا مسدود. المهم ها هما عندنا هاد الشكيلات، نحيدهم من هنا باش نحتاجوهم نخدموهم. نشوفوا لي كاب كيك ديالنا بردوا. فوالا الكاب كيك ديالنا برد. الان اش غنديرو تو سامبلومون، نسيت المعينات، كيما كنقول لكم المعينات اللي غنحتاجو هذا، غنوريكم علاش. وغنحتاجو لي بوشادوي. انا غنختار هذا الراس، عندي بزاف ديال الريوس مازال ما محدداش باش غنخدم اكزاكتومون، واختاريت بزاف ديال الريوس اخرين، راس بحال هذا وراس بحال هذا عاود.
بحال هذا. بزاف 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 الاشكال، بزاف الريوزه. بحال هذا عاوتاني سامبل، بزاف ديال الاشكال وبزاف ديال الريوزه. ليتس جيت ستارتد، ويلا نبداو الوصفه ديالنا ونبداو الديكوراسيون ديالنا باش نشوفوا داكشي كيجي غزال غزال غزال. اول حاجه غنعمر لابوش ادوي ديالي. انا غنستعمل هذا الراس دابا، ها هو فيه 1 2 3 ديال السنينات غنستعملو، هو اللي غادي نبدا به الديكوراسيون ديالي اللي غادي نعمرو. باش نعمرو بالبيض. نبداو بالبيض، لي ديكوراسيون غنبداو بالبيض عاد نبداو بلي كولور ديك الساعه. ما سباتول، ناخذ لا سباتول كحل هادشي، لي كوكيز باودر، كذا لي تروك تيبان هادشي ترو مينيون، لي كولور وداكشي جادور بزاف، سي مينيون والله. انا كيعجبني نشوف بحال هكا لي كولور في الكوزينه هكا. ها هي لابوش ادوي ديالي، غندير ليها بحال هكا باش نعمرها. وما نساوش ديما راس البوشادوي كوم سا ونخشيو هكا. هانتوما طويتو كنخشي هكا باش كنضمن ان الكريم ديالي ما غيسيحش ليا وانا كنعمر البوشادوي. جايب الحلواني. غادي ناخذ شكي هذا لو غاناش بالبيض، سامبل غاناش شوكولا بلون اللي ما زدنا له حتى شي حاجه كوم سا. ولد خالتي مصدعنا كيستيلعب. غادي انت اول واحد خصك دير ليا جيم الفيديو، انا نقولها لقدام كلشي. نديرو بحال هكا الكريم ديالنا، شعارنا ديما العالي الضياع. كومسا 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 هكذا. ها هو ناخذ كاع لو كاناش اللي عندي. اوبس ضروري ما نطلعو حويجاتنا. كومسا صافي سالينا لو كاناش بيض. غنقاد لابوش ديالي. غنبقاو نهبط الخليط حتى لتحت. نوريكم قدامكم باش تشوفوا كلشي، باش ما تقولوش درتي حاجه صافيكم. ها هو نحاول نهبط كل اللي كاين هنا، ما نضيعو حتى حاجه. اي فوالا الوصفه الاولى. باردون الوصفه الاولى اللي غادي نديرها، غندير ناخذ هذا الشوكولا. ممكن نتوما تكبروا الكيكه الا بغيتوها تكون كبيره. ها هي كومسا على شكل وراده بهذا الشكل. غناخذ وحده اخرى ديال الشوكولانيت، نوريكم شكل اخر. هذا الا بغينا هاد تجينا عاليه بحال هكا. كاين شكل اخر ممكن تخالفوا لي بوشادو على خاطركم. هذا هنا طيب هكا. بغينا ان نوتر بوشادوي مثلا عندي بغينا واحد الراس واحد اخر وانا عندي لا بوشادوي هكا، راه ممكن نخشيو له هذا الراس هكا ونخدموا به. انا عندي مشكله ديال انني عندي راه البوشادوي ما يمكنش نبدل ليها الراس وانا معمرها بكريم، فتو سامبلومون غنخدمو كوم سا. اي فوالا حنا خدمنا بالراس الاخر فهمتيو. انا بغيت نوريكم لاستوس. وغنعمر هادي عاود كومسا. ما تخافوش الا عمرتوه بلو غاناش دو شوكولا فهو بنين. غنبداو بلي سامبل ديكوراسيون. غناخدو باردون نزيد واحد الوحده نديرها عاليه. هنايا نزيد في هادي كومسا، ونزيد شويه في هادي. غناخدو لوغيو ديالنا، غناخدو موس
وغادي نقطعو لوغيو ديالنا على جوج. غنحاولوا نقطعو لوغيو ديالنا على جوج. قطعنا لوغيو ديالنا على جوج اي فوالا. غنشد هاد لي كوكيز، هاد بارون لي اوريو اللي درت قسمتهم وغنديرهم هنا في القنت هكا، جاو بحال الدينات. وغنزيد نطلع شويه الكناج ديالي عليهم فوالا. هذا الشكل الاول كيجي هكا. الشكل الثاني غيكون ترو سامبل، نديروها بحال هكا دي شوكولا بحال هكا. ولا بغينا دي بيبي دو شوكولا باش نكملو التزيين ديال كاب كيك تاعنا. انا عندي هنا لي بيبي دو شوكولا تجمعوا ليا مع الصهد. فوالا هادو جوج كيلات، هاد الاول ثاني. عندنا ان ديكوراسيون واحد اخر لي ترو سامبل. انا كنحاول نوريكم دي تروك لي سامبل وكيجيو زوينين بحال هكا هكا. ها هما ديجي واحد قصير واحد طويل. وغادي نديرو بحال هكا فراشات. هنا لي الشيرات سابان. جادور لو روز، ناخد واحد شويه د لو روز نخلطو لي كولور باش ما يجيش عاوتاني غير كولور واحد. بس ندير في يدي باش يبان لي الكولور. شيبي لو بلون بزاف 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 بزاف. هادو جوج ديكوراسيون اللي درنا. ممكن نيت سيغار درنا بحال هكاك ماشي مشكل. ناخدو واحد الامانات ونحطو هكا. او سينيو جادور هكا زوينه. ممكن ديروا هذا كبير، نتوما تختاروا اللي بغيتو. فوالا. عندي شكل واحد اخر ديال القليب. واخده هاد القليبات هادو، ها هما كتعرفوهم سي سامبل. وغنديروا لهم نديرو هنا، ها هو درتو هنا. وغندير سينو بغيت تبدلوا البلاصه بدلوها له، انا جو كخوا هنا مزيان. وغندير عاوتاني هاد لي بتي ديكوراسيون كيعجبوني، لو جون لو بلوج لورانج لو بلو. شوف الفراشات شكل دواره، اوبس شكل دواره. هذا ديال الشوكولا ممكن نديرو عليه حتى الكوكو باودر. انا ما بغيناش ندير الشوكولا ممكن نخليوه سامبل هكاك. افو لو شوا. فوالا نورس نجينا مخلطين بين النورس دي بابيون. جادور لو روز كوم بحال هكا. هما دي تروك سامبل سامبل بزاف، ولكن صراحه الا مثلا وجدتوهم وديتوهم للناس شي حاجه زوينه بزاف. بحال اللي كيحماق على لي كوكيز حتى هي ممكن توضعوا هكا دي كوكيز. ممكن توضعوا دي كوكيز، ممكن نقطعوا غير نص اوريو وحده. نتوما تشوفوا واش غندير. غنقطع غير نص اوريو، غنحط غير نصيص، يعني دي ديكوراسيون ترو سامبل بحال هكا. نص اوريو ناخذ كوكو باودر. دا شويه انا كنعرفوا اوريو كيتميز بالكوكو باودر. شوفوا يدي كيلو يحمق هنا على الكوكو باودر. غسل يدي داتي وانا جايه. بالنسبه للشكل واحد اخر اللي غندير، لاحظتوا انني درت واحد التشكيلات، واحد 2 3 4 5 ديال التشكيلات كي سون تري سامبل. بالنسبه لهاد التشكيل هذا راه ممكن نديروا ليه واحد الاضافه الا بغيتو تضيفوا له.